الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد. الرواية الثانية التي تطرق إليها الشيخ قدس سره هي الرواية المروية في كتاب فقه الرضا أو الفقه الرضوي المنسوب إلى الإمام الرضا سلام الله عليه. وقلنا في الدرس السابق بأن نسبة الكتاب إلى الإمام الرضا فيها كلام، لأن هذا الكتاب لم يكن موجودا في زمن تدوين الكتب الروائية الشيعية، ولذلك لم نجد له ذكرا لا في الكافي ولا في التهذيب ولا الاستبصار ولا في من لا يحضره الفقيه، وإنما اشتهر ذلك الكتاب في زمن المجلسي الأول. وذكرنا قصة انتشاره في ذلك الزمن، حيث أن السيد أمير حسين ذهب إلى الحج فالتقى بجماعة من قوم ووجد الكتاب عندهم وعليه خطوط بعض العلماء التي تنسبه للإمام الرضا سلام الله عليه، فجاء به ثم انتشر ذلك الكتاب في زمن المجلسي الأول ونقل في كتاب بحار الأنوار، اعتمد عليه الشيخ المجلسي صاحب كتاب بحار الأنوار وذكره في كتابه بحار الأنوار. نحن قلنا هذا الكتاب لا يمكن الاعتماد عليه. لماذا؟ لأن ما في ذلك الكتاب لا يخرج عن حد الإرسال. لماذا؟ لأن السيد أمير حسين ولو كان عالما فاضلا ثقة، حتى لو سلمنا بأنه لا نشك فيما نقل لنا، صحيح ووجد جماعة من قوم وجاء بالكتاب، ولكن من هم هؤلاء الجماعة الذين جاءوا من قوم وأعطوا الكتاب للسيد أمير حسين؟ فهذا إرسال من هذا الجانب. من جهة أخرى إن إخبار أمير حسين بنسبة الكتاب إلى الإمام الرضا سلام الله عليه هو قد اعتمد على مجموعة من القرائن، مجيء أهل القوم، توقيعات بعض العلماء، فاستنبط هو أمير حسين بأن هذا الكتاب هو علما للإمام الرضا سلام الله عليه. ولكن علمه يعني علم أمير حسين لا يستلزم علمنا بصدور الكتاب من الإمام الرضا سلام الله عليه. عليكم السلام. هذا من جهة. ومن جهة أخرى إن إخباره بأن الكتاب للإمام الرضا سلام الله عليه إخبار حسي أو حدسي. عليكم السلام ورحمة الله. هو إخبار حسي. ليش إخبار حسي؟ لأنه من جملة القرائن العامة استنبط أن الكتاب للإمام الرضا سلام الله عليه، فاستنباطه إخبار حسي، وأدلة حجية خبر الواحد غير شاملة للإخبار الحدسي، وإنما هي شاملة للإخبار الحسي. إذن هذا الكتاب لا يمكن الاعتماد عليه، لأنه يتعامل معه معاملة، يعني الروايات التي فيه يتعامل معها معاملة الأخبار المرسلة، وكل ما ذكر لتصحيحه من أنه مطابق لكتاب شرائع الصدوق أو قرائن أخرى كلها لا تخرج عن الاحتمالات، والاحتمال هنا لا يغني، أي لا يفيدنا في الاعتماد على الكتاب والاستدلال فيما ورد في الكتاب. إذن كتاب الفقه الرضوي لا يمكن الاعتماد على ما ذكر فيه من الروايات. هذا ما ذكرناه في الدرس السابق. أما متن الرواية فيقول: وفي الفقه المنسوب إلى مولانا الرضا صلوات الله وسلامه عليه، نجد أن الشيخ الأنصاري أيضا عبر بالمنسوب،
وهذا دليل على أن الشيخ أيضا لا يرتضي ولم يقطع بأن هذا الكتاب هو للإمام الرضا سلام الله عليه. قال: اعلم رحمك الله، يخاطب شخص آخر: إن كل ما هو مأمور به، عليكم السلام ورحمة الله، على العباد. طبعا مأمور به فسرناها في رواية تحف العقول، ليس الأمر الأصولي، ليس الأمر بالمعنى الأصولي يعني بمعنى الوجوب، لا، وإنما بمعنى الإباحة المطلقة، الإباحة العامة، أو بمعنى الوجوب الكفائي، لأن بعض الأمور يجب بيعها وشراؤها كفاية، وهي الأمور التي تتقوم بها حياة العباد. وقوام لهم أو قوام لهم في أمورهم من وجوه الصلاح الذي لا يقيمهم غيره مما يأكلون، هاي مما يعني من بيانية، مما يأكلون ويشربون ويلبسون وينكحون ويملكون ويستعملون، كل هذه الأمور فهذا كله حلال بيعه وشراؤه وهبته وعاريته. فكأن الإمام يريد أن يعطينا شنو؟ ضابط كلية: كل شيء فيه صلاح للعباد وبه قوام العباد فيجوز بيعه وشراؤه وهبته وعاريته إلى آخره من التصرفات. هذا نعتبره ضابطة للحلال. أما ضابطة الحرمة فيقول: وكل أمر يكون فيه الفساد مما قد نهي عنه. هاي هم مما شنو؟ من بيانية، يعني يريد أن يقول أن الفساد قد يعرف عن يا طريق، عن طريق النهي الشرعي، لأن النهي الشرعي كاشف عن وجود الفساد في الشيء، وإلا لو لم يكن هناك فساد في الشيء لما نهى عنه الشارع. مما قد نهي عنه من أي جهة؟ من جهة أكله وشربه ولبسه ونكاحه وإمساكه. طبعا بعدين قال الإمام بوجه الفساد، بقصد الفساد. هاي بقصد الفساد فيها احتمالان. الاحتمال الأول أن تكون قيدا للإمساك، يعني إمساك هذا الشيء بوجه الفساد وبقصد ترتيب الأغراض المحرمة الفاسدة، هذا الإمساك يكون محرما. هذا هو الاحتمال الأول، أن كلمة بوجه الفساد قيد علما للإمساك، أي أن الإمساك إذا كان بقصد ترتيب الأثر الفاسد والمحرم فهو حرام. هذا الاحتمال الأول. الاحتمال الثاني أن بوجه الفساد قيد للجميع، نهي عنه من جهة أكله وشربه ولبسه ونكاحه وإمساكه، كلها مشروطة بما؟ بوجه الفساد، ما لو قصد منها شنو؟ ترتيب الأثر المحرم وهو الأثر الفاسد. المهم، مثل يضرب أمثلة الإمام: الميتة أو الميتة والدم ولحم الخنزير والربا وجميع الفواحش ولحوم السباع والخمر وما أشبه ذلك فحرام. هاي فحرام تعتبر خبر علما الكل. وكل أمر يكون فيه الفساد فحرام. شنو يعني حرام؟ يعني حرام بيعه وشراؤه وعاريته وإمساكه وإلى آخره، ضار للجسم وفساد للناس. انتهى الحديث. هذا هو الحديث الثاني. وقد تبين أن الحديث الثاني أيضا شنو؟ ساقط سندا. الحديث الثالث: وعن دعائم الإسلام للقاضي نعمان المصري. القاضي أبو حنيفة النعمان
المصري، هو مؤلف كتاب دعائم الإسلام. مما ذكر عنه أنه من مصنفي ومؤلفي الطائفة، وقد ذكروا في ترجمته أنه كان في بداية أمره مالكيا المذهب، ثم استبصر بعد ذلك وصار شنو؟ إماميا، وألف كتبه بعد أن استبصر وبعد أن صار إماميا. طبعا هو نصب قاضيا على مصر من قبل الإسماعيليين، حينما حكموا نصبوه قاضيا على مصر. الملاحظ في كتب أبي حنيفة النعمان القاضي المصري أنه يروي في كتبه عن الإمام الصادق سلام الله عليه وما تقدم عليه من الأئمة فقط، ولا يروي عما تأخر عن الإمام الصادق من الأئمة سلام الله عليهم. لا يروي عن الإمام الكاظم عليه السلام، ولا عن الإمام الرضا، ولا عن الإمام الهادي، ولا الجواد، ولا العسكري. لا يروي أي رواية عن ذلك، وإنما يروي عن الإمام الصادق وما تقدم من الأئمة سلام الله عليهم. ومن هنا قيل بأنه كان إسماعيليا، لأن الإسماعيليين لا يؤمنون بإمام بعد الإمام الصادق سلام الله عليه إلا إسماعيل، فلذلك لا يروي عن الإمام الكاظمي أو الإمام الرضا أو ما تأخر من الأئمة سلام الله عليهم. فعدم روايته عن الأئمة المتأخرين جعلت قرينة على عدم كونه 12 بل قد يقال أنه شنو؟ إسماعيلي، ولم يثبت أنه 12. ولكن قد دافع البعض عنه فقال هو شيعي 12، إمامي شيعي 12 بالمعنى الأخص، ولكن لماذا لم يذكر في كتبه إلا عن الإمام الصادق وما تقدم؟ قال لم يذكر غيره من الأئمة تقية. ليش تقية؟ لأنه نصب قاضيا من قبل من؟ من قبل الإسماعيليين، والإسماعيليين لا يؤمنون بإمام بعد الإمام الصادق سلام الله عليه إلا إسماعيل، فلذلك تقية لم يروي عن من؟ عن الأئمة المتأخرين عن الإمام الصادق. خلاصة الكلام، مع غض النظر عن كونه شيعيا إماميا بالمعنى الأعام كي يكون إسماعيليا، أو كان شيعيا 12، مع غض النظر عن كل ذلك، فإن الروايات التي يرويها في هذا الكتاب دعائم الإسلام عن الإمام الصادق عليه السلام وعن الأئمة المتقدمين كلها روايات مرسلة. يعني شو يقول قال الإمام الصادق عليه السلام، قال الإمام الباقر، قال الإمام علي عليه السلام. ومن المعلوم أنه لم يكن معاصرا للأئمة المعصومين سلام الله عليهم، فرواياته في الكتاب عن الإمام الصادق وبقية الأئمة كلها قاطبة روايات مرسلة، والرواية المرسلة لا يمكن الاعتماد عليها. هذا من جهة. من جهة أخرى نتساءل، عليكم السلام، نتساءل مؤلف هذا الكتاب وهو القاضي أبي حنيفة النعمان المصري، هل ثبت توثيقه في علم الرجال أو لم يثبت توثيقه؟ هل يمكن أن يعتبر ثقة أو لا لم يثبت توثيقه؟ حينما تراجع كتب الرجال تجد
أن هذه الكتب تقول عنه كان عالما ومن، أو بهذه العبارة، من علماء الشيعة، من مصنفي الشيعة، من مؤلفي الشيعة. ولا يخفى عليه بأن هذه العبارات تدل على التوثيق أو لا تدل على التوثيق؟ لا تدل على التوثيق. غاية ما تفيده هو الحسن، والحسن غير الوثاقة. إذن نحن نتعامل مع مؤلف هذا الكتاب معاملة المجهول الذي لم يثبت في حقه التوثيق، فلذلك لا يمكن الاعتماد على ما ينقله من الروايات، حتى لو كانت الروايات التي ينقلها مسندة. حتى لو ذكر لنا رواية مسندة أيضا لا نعتمد على قوله، لأنه هو لم يثبت توثيقه. فكيف إذا كانت رواياته مرسلة؟ هنا تزيد الطينة بلة. أي أولا الروايات مرسلة، وثانيا هو صاحب الكتاب لم يثبت شنو توثيقه. إذن هذه الرواية التي ذكرها الشيخ ساقطة سندا، ساقطة سندا من جهتين: من جهة أنها رويت مرسلة ولا اعتبار بالروايات المرسلة، ومن جهة ثانية أنها نقلت في كتاب مؤلف لم يثبت توثيقه، ولذلك لا يمكن الاعتماد عليها. قد تقول إن المشهور عملوا بها والشهرة جابرة لضعف السند. أن المشهور عملوا بهذه الرواية والشهرة جابرة لضعف السند، حتى لو كانت مرسلة وضعيفة المشهور عملوا بها. الجواب شنو؟ ما تقدم في رواية تحف العقول، حيث قلنا نناقش في ذلك صغرويا وكبرويا. أما صغرويا فمن قال لكم بأن العلماء في فتاواهم اعتمدوا على هذه الرواية؟ من قال لكم؟ قد يكون اعتمدوا على روايات أخرى. فصغرويا لم يثبت عمل المشهور بهذه الرواية. وكبرويا حتى لو سلمنا بأن المشهور عملوا بهذه الرواية، فعملهم شنو؟ لا يكون جابرا لضعف السند. لماذا؟ لأن الشهرة كما ثبت في محله بنفسها ليست بحجة، فكيف تعطي الحجية لغيرها؟ فاقد الشيء لا يعطيه. لذلك قالوا ضم الشهرة إلى الخبر الضعيف كضم الحجر إلى الإنسان، لا يفيده، لا يؤثر شيئا. المهم لا يمكن تقوية سند هذه الرواية بعمل المشهور، لأنه يناقش فيه صغرويا وكبرويا. إذن هذه الرواية أيضا ساقطة سندا. نقرأ نص الرواية: وعن دعائم الإسلام للقاضي نعمان المصري عن مولانا الصادق عليه السلام قال: إن الحلال من البيوع كلما كان حلالا من المأكول والمشروب وغير ذلك مما هو قوام للناس. مما هو قوام للناس يعني شنو؟ يعني يكون به قوامهم، ويباح لهم الانتفاع، يعني ليس محرما عليهم. هذا حلال بيعه وشراؤه. وما كان محرما أصله منهيا عنه كالخمر مثلا لم يجز بيعه ولا شراؤه. انتهى الحديث. زين، هذا الحديث نحن ناقشناه من حيث السند، الآن نناقشه من حيث الدلالة. أن الحلية هنا والحرمة هنا، هل هي الحلية والحرمة التكليفية
أم هي الحلية والحرمة الوضعية؟ من الظاهر جدا من الحديث أنه ناظر علما إلى الحلية والحرمة التكليفية، قال ما كان حلالا ما كان محرما، فهو ناظر علما إلى الحلية والحرمة الوضعية، عفوا التكليفية. فكأنه يريد أن يقول كل أمر هو حلال تكليفا فبيعه حلال تكليفا، يعني بيعه شنو؟ هم حلال ما بيه إثم. وكل ما كان حراما تكليفا فبيعه حرام تكليفا، يعني تحصل إثم، إذا بعت تحصل إثم. ومن هنا نتساءل، لو كان الشيء حراما تكليفا، الحديث شو يريد يقول لك؟ لا يريد أن يقول لك إن بيعه باطل، اللي هي الحرمة الوضعية. الحرمة الوضعية يعني شنو؟ يعني البطلان. هو لا يريد أن يقول كل ما هو حرام فبيعه باطل، لا، ما يريد يقول هذا الشيء. وإنما يريد أن يقول كل ما هو حرام فبيعه حرام، يعني إذا بعته تحصل على إثم وتعاقب، لكن بيعك صحيح أو باطل. لم ينظر ذلك الحديث إلى الصحة والبطلان، فالحديث ناظر إلى الحرمة التكليفية وليس ناظرا إلى الحرمة الوضعية. بل قد يقال بصحة البيع، لأن الحرمة التكليفية للبيع كما سيأتي بعد قليل لا تستلزم البطلان، كالبيع في يوم الجمعة. البيع هنا النداء لصلاة الجمعة والأذان حرام تكليفا، ولكنه شنو؟ صحيح. يعني لا ملازمة بين حرمة الشيء تكليفا وبين بطلانه اللي هو الحرمة الوضعية. فالحديث الذي روي عن دعائم الإسلام يريد أن يثبت ملازمة بين حرمتين تكليفيتين. إذا حرم الشيء تكليفا حرم بيعه تكليفا. أما بطل البيع ولم يبطل هذا مسكوت عنه، فهو أجنبي عن محل كلامنا. نحن في المكاسب المحرمة لا نبحث عن الحرمة التكليفية، وإنما في المكاسب المحرمة نبحث عن الحرمة الوضعية، وهي بطلان المعاملة أو صحة المعاملة. إذن الحديث أجنبي عن مقامنا دلالة، أولا سندا هو ساقط، وثانيا في الدلالة هو ناظر إلى الحرمة التكليفية وليس إلى الحرمة الوضعية. الحديث الرابع والأخير الذي يذكره الشيخ وفي النبوي المشهور: إن الله إذا حرم شيئا حرم ثمنه. كأن هذا الحديث يريد أن يعطينا قاعدة. ما هي هذه القاعدة؟ إن الله إذا حرم شيئا فإن ثمنه حرام. هذا الحديث لا يرد عليه الإشكال الذي ذكرناه قبل قليل، لأنه لم يقل حرم بيعه، هو ايش قال؟ حرم ثمنه. إذا قال حرم بيعه شو تقول لي؟ تقول لي هاي حرمة تكليفية أجنبية عن المقام. الحديث شنو قال؟ قال حرم ثمنه. شنو يعني حرم ثمنه؟ أي أن البيع باطل. فهذا الحديث ناظر إلى الحرمة الوضعية وليس ناظرا إلى الحرمة التكليفية. فإذا هذا الإشكال لا يرد عليه. لا، الثالث نحن مع الحديث. شو يقول في الحديث؟ قال فحرام بيعه ما كان محرما أصله لم يجوز بيعه. الآن عرفا ولغة لم يجوز بيعه يعني بيعه حرام،
شنو يعني بيع حرام؟ ينصرف إلى التكليفية ولا ملازمة بين التكليفية والوضعية. يعني لم يصرح، على الأقل خلينا نقول نتنازل، لم يصرح الإمام بالبطلان. صرح بالبطلان أو لم يصرح؟ ما صرح بالبطلان، قال لم يجوز، فيحمل على الحرمة التكليفية وليس على الحرمة الوضعية. أما الحديث الرابع اقرأوا: إن الله إذا حرم شيئا، ما قال حرم بيعه، حرم ثمنه. وسيأتي بعد قليل أن حرمة الثمن متفرعة على البطلان، لأنه أصل للمال بالباطل كما سنذكر بعد قليل. إذن هذا الحديث ناظر علما للحرمة الوضعية وليس الحرمة التكليفية. ولكن وقع الكلام في الحديث من جهتين. الجهة الأولى من حيث الدلالة. الحديث فيه قضية شرطية: إذا حرم الله شيئا حرم ثمنه. فالشرط هو شنو؟ إذا حرم شيئا. الجزاء شنو؟ حرم ثمنه. نتساءل بصدد الشرط: إذا حرم الله شيئا، ما المقصود من تحريم الله لشيء إذا حرم شيئا حتى نرتب عليها حرمة الثمن؟ هناك ثلاثة احتمالات. الاحتمال الأول إن مقصود الحديث إن الله إذا حرم شيئا بجميع منافعه الظاهرة والنادرة، إذا حرم جميع المنافع الظاهرة والنادرة حرم ثمنه. هذا الاحتمال الأول. الاحتمال الثاني أن مقصود الحديث إن الله إذا حرم شيئا، يعني شنو حرم شيئا؟ أي حرم منافعه الظاهرة حرم ثمنه. يعني شو يريد يقول؟ إذا حرم الله تعالى المنافع الظاهرة للشيء الغالبة حرم ثمنه، ولو كانت له منفعة نادرة محللة. حتى لو إلا منفعة محللة نادرة فثمنه شنو؟ حرام. لأن الملازمة بين من وبين من؟ بين تحريم المنافع الظاهرة وبين حرمة الثمن. فإذا كانت منفعته الظاهرة محرمة حرم ثمنه، ولو كانت هناك فيه منفعة نادرة محللة ما فيه. المهم إذا حرم المنفعة الظاهرة حرم الثمن. هذا الاحتمال الثاني. الاحتمال الثالث هو شنو؟ هو إن الله إذا حرم شيئا، أي سواء حرم منافعه الظاهرة أو حرم منفعته النادرة فيحرم ثمنه. وهذا شنو معناه؟ وهذا معناه أن الشيء لو كانت منفعته الظاهرة الغالبة محللة وفيه منفعة نادرة محرمة فيحرم ثمنه أو لا يحرم؟ يحرم ثمنه بناء على الاحتمال الثالث. والفرق بين الاحتمالات الثلاثة واضح. فإن الاحتمال الأول ماذا يشترط في حرمة الثمن؟ شو يشترط في حرمة الثمن؟ أن يكون الشيء محرم بجميع منافعه، بحيث لو كانت فيه منفعة نادرة محللة يحرم أو لا يحرم؟ لا يحرم. الاحتمال الثاني شو يقول؟ الاحتمال الثاني يقول لو كانت هناك منفعة نادرة محللة يحرم بيعها أو لا يحرم؟ يحرم أيضا. ليش؟ لأن المدار على شنو؟ المدار على تحريم الظاهر. فلو كان الشارع حرم الظاهر فقط
يكفي لحرمة الثمن لو لا يكفي؟ بينما الاحتمال الأول يقول لا يكفي، لا بد أن يحرم الظاهر والنادر. أما الاحتمال الثالث شو يقول؟ الاحتمال الثالث يقول حتى لو كانت منفعته الظاهرة محللة ولكن فيه منفعة نادرة محرمة أيضا يحرم بيعه. طبعا الفرق بين هذه الاحتمالات وضحناه. قالوا الاحتمال الثالث ساقط عن الاعتبار. الاحتمال الثالث ساقط عن الاعتبار. ليه؟ لأنه لا يمكن الالتزام بحرمة بيع شيء لأن فيه منفعة نادرة محرمة. يعني شيء فيه منفعة ظاهرة محللة وفيه منفعة نادرة محرمة، الاحتمال الثالث شو يقول لك؟ يقول لك حلال لو حرام بيع، حرام بيع لا يمكن الالتزام به، إذ لا يخلو شيء من ذلك. أي شيء جيب إليه فيه منفعة نادرة محرمة، كل شيء إلا النادر، فكيف يمكن الالتزام بذلك؟ فيبقى الأمر دائرا بين الاحتمال الأول والاحتمال الثاني. والاحتمال الأول ساقط أيضا لا يمكن الالتزام به لأنه نادر جدا. يعني لم نجد في الشريعة شيئا قد حرمته الشريعة بمنافعه الظاهرة والنادرة، ما عندنا شيء إلا نادر. بل قالوا لا يوجد له مثال. أكثر الأمور التي حرمتها الشريعة حرمتها بأي جهة؟ بجهة المنفعة الظاهرة، مو بجهة المنفعة النادرة. إذن يبقى عندنا احتمال، يبقى احتمال الثاني أن الله إذا حرم المنفعة الظاهرة للشيء حرم ثمنه وإلا فلا. هذا من جهة أخرى. طبعا هذه الاحتمالات الثلاثة قبل أن ندخل في الجهة الثانية، هذه الاحتمالات الثلاثة مؤثرة في كيفية الاستدلال بهذه الرواية، لذلك احنا توقفنا عندها. من جهة أخرى هناك نسخة ثانية لهذه الرواية. النسخة الثانية تضيف كلمة. هاي الرواية ايش عندنا هسه احنا نقول إن الله إذا حرم شيئا حرم ثمنه. النسخة الثانية تضيف كلمة أكل، تخليها بين حرمه وبين شيء، تصير الرواية إن الله إذا حرم أكل شيء حرم ثمنه. كأن الرواية تريد أن تجعل ملازمة بين حرمة أكل الشيء وبين حرمة بيعه، وهذا يكون أجنبي عن الاحتمالات الثلاثة الأولى. يعني تنقلب المسألة رأسا على عقب. فالرواية ناظرة إلى حرمة الأكل مو إلى حرمة المنافع الظاهرة أو النادرة، لا، ناظرة إلى حرمة الأكل فقط وفقط. ولكن هذه الرواية بهذه الإضافة يمكن الالتزام بها أو لا يمكن؟ إذا حرم أكل شيء حرم ثمنه، يمكن نلتزم بها لو ما يمكن؟ لا يمكن الالتزام بها، لأن كثيرا من الأمور التي يحرم أكلها ولكن يجوز بيعها ولا يحرم. يقولون كالعبد المملوك، الإنسان يجوز أكله؟ لا يجوز أكله، ولكن يجوز بيعه وشراؤه إذا كان عبدا مملوكا. وكذلك كثير من الحيوانات الأخرى، الحيوانات الأليفة مثلا، حتى الطيور، الصقور مثلا، واحد يريد يشتري له صقر أو طائر من الطيور الجارحة، شراؤه حرام أو ليس بحرام؟ ليس بحرام، مع أن أكله حرام. فماكو ملازمة بين أكل الشيء وحرمة ثمنه. إذن هذه الرواية لا يمكن الالتزام بها بهذه النسخة الثانية. هذا كله من الجانب الدلالي. زين، نأتي إلى الجانب السندي. نقول وهذه الرواية نوقش فيها سندا، لأنها
رويت في كتب علمائنا مرسلة، والسبب في ذلك هو أنها رواية عامية، يعني لا أصل لها في كتبنا الحديثية، وإنما رويت في صحيح مسلم والبخاري وغيره من الكتب السنية العامية. ونحن إذا راجعنا تلك المصادر السنية نجد بأن الرواية رويت ليس بالنسخة الأولى وإنما بالنسخة الثانية، وهي شنو؟ إذا حرم أكل شيء فلا يمكن الالتزام بها لأنها أجنبية عن مقامنا وصعب، يعني لم يلتزم بها أحد. نعم توجد بعض الكتب العامية المتأخرة نقلت هذه الرواية وحذفت كلمة أكل، شروها إن الله إذا حرم شيئا، ولكن المحققين من علمائنا كالسيد الخوي مثل قدس سره حينما يناقش هذه الرواية في سندها يقول الموجود الصحيح النسخة الصحيحة هي إذا حرم أكل شيء، ولم يقل إذا حرم شيئا، فتكون الرواية من الصعب الالتزام بها، فهي ساقطة أولا من جهة أنها رواية عامية مرسلة، هذا أولا أنها مرسلة عامية، وثانيا نحتمل فيها كلمة قد تكون ساقطة فلا يمكن الالتزام بها لا سندا ولا دلالة. هذه هي الرواية الرابعة، وبها يتم الكلام عن الروايات الأربع التي ذكرها الشيخ قدس سره، وهي رواية تحف العقول والفقه الرضوي ودعائم الإسلام والحديث النبوي المشهور. وقد ثبت لدينا بأن هذه الروايات الأربع كلها ساقطة سندا، فلا يمكن الاستدلال بها. نعم يمكن ذكرها مو بنحو الدليل وإنما بنحو المؤيد وبنحو الشاهد. لذلك احنا راح نحاسب الشيخ الأنصاري في كل مورد يذكرها كدليل، نقول له لا هذه ليست بدليل وإنما هي مؤيد وشاهد، بل لا بد أن نبحث عن كل دليل في مورده، ولا يمكن الاستدلال بهذه الروايات الأربع. وبهذا يتم الكلام عن الروايات. الشيخ الأنصاري لا قال على نحو الضابطة، يعني فيها قواعد كلية سيستدل بها. لذلك إن شاء الله مثلا في المسائل القادمة يقول كما ورد في رواية تحف، يقول قاعد يستدل، يعني يستدل بها في بعض الموارد، فإذا هو لم يذكرها فقط تيمنا وتبركا وإنما ذكرها أيضا من جهة أخرى، وهي شنو؟ أن فيها قواعد وضوابط كلية يمكن الاستفادة منها في تعيين المكاسب المحللة من المحرمة. الشيخ الأنصاري بعد ذلك يقول إذا عرفت ما تلوناه وجعلته في بالك متدبرا لمدلولاته، فنقول قد جرت عادة غير واحد على تقسيم المكاسب إلى محرم ومكروه ومباح مهملين للمستحب والواجب. يتعرض المصنف هنا إلى نقطة، وهي أن المكاسب إلى كم قسم تنقسم. الكثير من العلماء قسموا المكاسب إلى 3 أقسام فقط، إلى محرم ومثلوا له بمن؟ ببيع الخمر والميتة وغير من المحرمات، ومكروه ومثلوا له ببيع الأكفان فإنها شنو؟ مهنة مكروهة، ومباح وأمثلته كثيرة. ولكن هل هذا التقسيم صحيح بحيث أهملوا يا قسم ويا قسم، لم يذكروا الواجب والمستحب؟ فهل هذه القسمة الثلاثية جامعة أو ليست بجامعة؟ الشيخ الأنصاري يقول لا، هذه القسمة ليست بجامعة،
لأننا يمكن أن نقسم المكاسب إلى 5 أقسام: محرمة ومكروهة ومباحة، ونضيف إليها شنو؟ المكاسب المستحبة والواجبة. زين، ما هو مثال المستحب؟ قال: كالزراعة والرعي. لو ثبت في كثير من الروايات بأن الرعي عمل مستحب والزراعة عمل مستحب، حتى ورد في بعض الروايات أن الرسول صلى الله عليه وآله قال: ما بعث نبي إلا ورعى الأغنام. قيل له: حتى أنت يا رسول الله؟ قال: نعم، حتى أنا أيضا رعيت الأغنام. هذا دليل على شنو؟ أن رعي الأغنام مستحب. وكذلك الزراعة وردت فيها روايات كثيرة على أن الزراعة شنو؟ مستحب. فإذا الزراعة والرعي مثال المن للعمل المستحب. زين، يبقى عندنا شنو؟ الواجب. مثاله يقول الشيخ: نمثل له بالصناعة التي يتوقف عليها حفظ نظام المجتمع. بعض الأمور بها قوام المجتمع، إذا لم يقم بها أحد اختل نظام المجتمع، فتجب حينئذ. فإذا كان هناك جماعة كثيرون فالوجوب هنا يكون شنو؟ سيكون وجوبا كفائيا. وإذا لم يكن إلا ثلة قليلة لا تزيد عن المراد فيكون الوجوب شنو؟ وجوبا عينيا. فإذا الصناعة التي يتوقف عليها النظام وحفظ النظام ستكون مثالا للمن؟ مثال للواجب. فتكون الأقسام 5 وليست ب3. خلينا نقرأ هذا المقدار. فنقول: قد جرت عادة غير واحد على تقسيم المكاسب إلى محرم ومكروه ومباح، مهملين للمستحب والواجب بناء على عدم وجودهما. وجود من يعني؟ المستحب والواجب في المكاسب معا. هنا هذا كلام الشيخ، استشكال الشيخ يقول: لا يوجد عندنا مستحب ويوجد عندنا واجب، مع إمكان التمثيل للمستحب بمثل الزراعة والرعي مما ندب إليه الشرع، وللواجب أيضا نمثل بمن؟ بالصناعة الواجبة كفاية. الصناعة الواجبة كفاية متى تكون واجبة كفاية؟ إذا توقف عليها حفظ النظام وكان هناك عدد كبير ممن يقوم بهذه الصناعة، خصوصا إذا تعذر قيام الغير به. فناس راح يصير بعد كفاية له عيني، راح يصير وجوب عيني. الشيخ بعد ذلك قال: فتأمل. شنو يعني فتأمل؟ يقول: قد يستشكل على ما مثلنا به. قد يقال إن المثال الذي ذكرتموه للمستحب والذي ذكرتوه للواجب ليس بصحيح. لماذا؟ يقول: لأن مثال الكسب الحرام كبيع الخنزير مثلا والميتة إنما انصبت الحرمة على نفس التكسب، يعني نفس البيع والشراء للخمر والخنزير والميتة والدم هو شبيه محرم، فالحرمة تعلقت بنفس التكسب، والكراهة في بيع الأسفان أيضا تعلقت بمن؟ بنفس التكسب. يعني التكسب عن طريق الكفن، بيع الكفن، هذا شبيه مكروه. فالحرمة والكراهة والإباحة تعلقت بنفس التكسب. أما إذا جئنا إلى مثال الرعي والزراعة فالاستحباب ثابت لذات الفعل أو للتكسب بالفعل. يعني ما هو المستحب؟ نفس الزراعة ونفس الرعي، أم هو التكسب بالزراعة وبالرعي؟ يا هو المستحب؟ المستحب هو نفس الفعل، أن الفعل بنفسه مستحب، لا أن التكسب
به مستحب. ولذلك الروايات ذكرت العلة، قالت مثلا الرعي مستحب في نفسه لأنه يعلم الإنسان إدارة أمور الرعية، الزراعة مستحبة في نفسها لأنها تعلم الإنسان الاتكال على الله سبحانه وتعالى، لأن الفلاح شو يسوي؟ يأتي بالعلل المعدة، يحرث يبذر ويتكل على الله سبحانه وتعالى. فما هو مستحب ليس هو التكسب بالزراعة وليس هو التكسب بالراعي، وإنما المستحب هو شنو؟ هو نفس العمل، وهذا أجنبي عن مقامنا لأننا نتكلم عن التكسب المستحب ولا مثال له. هذا بالنسبة لمن؟ لمثال المستحب. أما مثال الواجب شنو ضربنا لمثال؟ الصناعة التي يتوقف عليها حفظ النظام. نسأل ما هو الشيء الذي يتوقف عليه حفظ النظام؟ هل هو نفس الصناعة أم هو التكسب بتلك الصناعة؟ الجواب هو نفس الصناعة، والدليل على ذلك أنه لو قام البعض بتلك الصناعة مجانا يتم حفظ النظام أو لا يتم حفظ النظام؟ يتم حفظ النظام. إذن ما يتوقف عليه النظام ليس هو أخذ الثمن على تلك الصناعة. حتى تقولون شنو؟ أخذ الثمن يتوقف عليه حفظ النظام، إذن أخذ الثمن واجب فالتكسب واجب. لا، الصحيح شنو؟ أن الصناعة نفسها هي شنو؟ هي واجبة، لا أخذ الثمن عليها. ولذلك لو تبرع بها متبرع يتم حفظ النظام أو لا يتم؟ يتم حفظ النظام. إذن أيضا هذا ليس مثالا للتكسب الواجب. وخلاصة الكلام إذا نريد نرتب الوضع نقول إن التكسب تارة ينظر إليه بنفسه وتارة ينظر إليه بالقياس مع غيره. إذا نظرنا إلى التكسب بما هو فعل للإنسان دون أن ننظر إلى العناوين الثانوية أو ما ينضم إليه، فكم قسم للتكسب؟ 3 أقسام لا غير، اللي هي شنو؟ المحرم والمكروه والمباح. أما إذا نظرنا إلى التكسب مع إضافة العناوين الثانوية وما ينضم إليه من القارئ فيكون 5 أقسام. لذلك قد يكون الشيخ إشارة إلى هذا الإشكال أنه المستحب هو ذات الفعل والواجب هو ذات الفعل لا التكسب به، قال فتأمل من هذا الباب. تتمة المطلب تأتي، والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. المستحب والواجب ضمن المباح أخبر الشيخ أنه قسم 3. هي كلها تدخل ضمن المباحات. اي بعد ماكو لا مستحب ولا واجب. بالتقديم صحيح ثلاثي يعني. اي لا، الشيخ الأنصاري قال لا 5 أقسام، نضيف لها الواجب ونضيف لها شنو؟